هاي بنات، أدري طولت عليكم، سوري. خلصت بايني وراح نبلش نسوي ميك اب توتوريال بباليت. هذا الباليت اللي راح استخدمه، بس مو عارفة شنو اسوي. احس الوان تشوق، بس ما ادري شلون كان، مو ناعم او ثقيل. اول شي راح احط على كل العين برايمر من ماك اسمه سوفت، عشان اثبت الالوان وتطلع الالوان صح. الحين بنات اي لون راح استخدمه راح اكتب لكم اسمه من هالباليت طبعا. بس الحين حطيت على الجفن كله اللون لوبيس، اسمه لوبيس. اللون وايد ناعم وايد خفيف عشان يعطيني شكل كأنه ظل. راح اجيب فرشة كذي شايفينها، واحط اللون اللي بالنص بالباليت. طبعا اللون هذا اسمه يموت ضحك، اسمه مات كومار، واسوي نفس طريقة الايلاينر. اوكي، الحين سويت خط الايلاينر اللي كنا ايلاينر، بعدين ادمج عليه فوق شويه، بس ما وصله لي فوق، لا شويه شي، بس شي خفيف عشان ما يبين الخط معاي. بعدين نفس اللون احطه بطرف العين من تحت بس شويه، يعني ما مد لي قدام، بس من تحت سوي شكل مدور شوي. طبعا بنات حسيت اللون قامج وايد، وتبي تخففينه تاخذين من اللون الوردي فاتح وتحطين شوي كذي عشان يخف اللون. شايفين اللون صار وايد أنعم، وكل ما تخففين زيادة تحطين اللون الوردي. الحين أطراف العين اللي هني راح أحط بني قامج اسمه سويت زوم أكثر عشان يبين. الحين تبين بني قامج وتحطينه بس طرف العين، شي خفيف بس. الحين تبين نفس الفرشة هاي وتحطين على منبت الرموش شادو أسود نفس الباليت. الحين اخذ فرشة دمج نظيفة وادمج اللي سويته. طبعا خلي ايدك خفيفة. راح اكسر الرموش. طبعا بنات انا السحبة سويتها طويلة مسحوبة وايد لان احب العين المسحوبة، بس انتوا تقدرون تقللون الشادو. الحين راح اجيب المسكرة اسوي كذي، مشطهم اول شي بعدين ارفعهم. طبعا بنات انا احب شو اسوي، اجمع كل مجموعة مع بعض وانزلهم عشان يصير كأني مركبة رموش. مسكرتي موجودة بوتيكي سمنتة. بنات انا بمد عيني زيادة، ابي تنسحب اكثر، فش اسوي، اجيب هذه الفرشة واحط فيها اسود مرة ثانية واسوي كأنه ايلاينر خفيف بس كذي. راح احط شوية ابيض عند مع العين، هذه احبها الصبح احس الوجه ينور. اوكي وبس شي خالصين. هذه بنات خالصة، بس انا راح اركب رموش لان الرموش اللي فوق نتفة، راح احط رموش وبس فوق. الحين ركبت الرموش، راح احط كل ما تنشف مسكرة راح احط زيادة علشان اخليهم شكلهم كأن رموش مركبة. طبعا الحمرة كل واحدة شنو حابة تحط، انا حابة احط جلوس. حطيت إضاءة من أنستازيا. طبعا الإضاءة ما أحبها الصبح، أحب شي حق مناسبة شي، أحط فوق الحاجب شوية. طبعا احنا تقلنا الميك اب بالرموش، وإذا تبيني يكون وايد أثقل يعني حق مناسبة حطي حمرة غامجة يعني. راح أحدد الشفايف. حطيت فوقي حمرة لون بيج. بعدين راح يفرشها شي ضعيفة وأحدد الشفايف، حط كونسيلر خفيف وبس شي خلصت. حددت نفس ما قلت لكم الفرشة ضعيفة، وحددت على كل الشفايف بلون درجة كونسيلر نفس لون بشرتك. الحمرة من نوبة رقمها 16 والمحدد مكياجو رقمها 84. أي سؤال بنات كتبوا لي بالانستغرام،
هذا انستغرامي ودي اسوي لكم شيء احلى بس ما ادري. ما ادري احس ما في ابداع. شيء سهل. ما ادري تبون لك ثاني ولا نسولف؟ أوريكم أول شيء الاتجاه هذا لسببين. أول شيء أنا أحب الاتجاه من وجهي، أحب الصوب. وثاني شيء علشان تبين الخطوات، يعني شلون أشرح لكم، أسوي شيء وأشرح. فكل إنسان يصور بالاتجاه اللي هو يرتاح له. يعني كل بنية أعتقد يعني أن عندها صوب معين تحب تصور. أهم شيء إنك قاعد تشوفون الخطوات صح. خلوا اتجاه وجهي. أي سؤال اكتبوا لي على الانستغرام، الحين راح أشوف أسئلتكم. هذه الإضاءة اللي حطيتها من أنستازيا، طبعا خلط الفاتح صدفي مع الوردي عشان شوي يخفف اللون حق